صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ نتمنىكم تكونوا مزيانين. صباحكم مبروك. انا جيت عند سعاد اختي دابا، عندنا السبت ويكام عندنا. شوفوا كنشحروا بريدات نتوما موالين الخير. سمحوا لنا على الصداع الدراري ملي كيتلاقاو راكم عارفين. واختي هانتوما دارت لك فيتا وشد مطيشه على الفطور. نتوما موالين الخير كون في الجنه. اختي وحنا نفطروا غير في الارض. قالت لي اختي الطبله، قلت لها بلاش خليها علينا الطبله، حطينا غير في الارض البنات. حنا عاد كنحطوا لك قسم الله وصافي. سمحوا لي على الصداع المتى ماشي خدامه. ما قالت لي الطبله، قلت لها علاش ما طويله على زويناتها. عاد خداتها لوليداتها زوينه، فين ما مشات هزالها. سعاد زوينه الطبله طبيله خديتي الدراري. هاي فانا ناخذ وحده واخا بالحق مع محمد عندي بوحدهم، شكون اللي غيجلس معاه؟ ولا الصداع كيجي من الشارع ماشي مشكل. ها هو فطورنا البنات اللي قسم الله شاركته معكم عند اختي. كويس ديال اتاي بالنعناع البنات. شوفوا ها بالحق دابا خصني الشيبه، بالحق صاحبتي راه غادي يجي الله يجيبها على خير. الشيبه والسلميه الحمد لله كلشي قريب. هادي شحال اللي كان المشكل ياك سعاد؟ وداكنا فاش لينا ها شويه الفكره ديال اختي شنو دارت فيها انتما الورايد طالع تبارك الله. وحنا زبقنا الطبيله ديالنا في الارض وتبارك الله اللي قسم الله. حنا وليداتنا انا وهذا مجموعين. راجلي ما جاش خليته في الدار، راجل اختي عاد في الخدمه ما عندوش شويه كمان نهار. ايوا نجلسوا نتعاودوا شويه ونشربوا قهوتنا وبقاو معنا. اختكم نوال اللي كان كيشاركوا معكم راه ماشي غير على الماكله، كل واحد عنده خيرو في داره. غير فطورنا عادي اللي كان كنشاركوا معكم اخوتي. جيت عند اختي راه شويه عيانه، دعوا لها بالشفاء. جيت نشوفها مسكينه ساعه، جيت نعاونها كي تشغلها كلشي تبارك الله عليها خدماته. زيد زعما نعاونها ونجمع لها والله الا تبارك الله عليها كلشي جمعت الله يرضي عليها. سيقات صبرت والله ما درت شي حاجه، حق الله العظيم الله يرضي عليها. وانا جيت اخوتي مع الاخت ديالي الحمد لله مسكينه، جلست معها شويه وصنقيت غسلات شغلها، جلست معها غير شويه. ودابا انا جيت غندير لهم عاود اللي قسم الله هما، ندير لهم اللي قسم الله. اختي مسكينه مشيت زعما باش نجمع معاها شويه، راه عيانه الساعه قلتها تبارك الله عليها كلشي خدمته الله يرضي عليها. كتبغيش تحوجني لشي حاجه والله، واخا مسكينه هي صراحه اي حاجه انا احتاجيتها. وقلت لها اختي غنطلع عندك الا كاين شي حاجه خليها. هكاك مسكينه ما قدتش عليا الله يرضي عليها. وفطرت مع اختي وجلسنا شويه وتعاودنا شويه. شوف اخوتي هذه عاد خديتها من بين هاد ستيلات الحليب زوينه كندير فيها انتر تخفيض، وحطيتها هنايا في القلب ندير عليها السكر وحبوباتي اللي كنحتاج باش كيجيني دغيا ساهل. المريض غنحيدو من تما راني غير خليتو تسكر نحيدو كيجي صراحه الله كلشي ساهل. هكا في الجنات تحطوهم ولا كنت دايره هذا فين على حساب القهوه ساعه. وهذه خلاص هنايا البنات دايره ديال الحلوى كنحطو لكم مع اتاي وحبوباتي ديال المغرب وقهوه وحليب غبره عليه كنحتاج حطها هنا قريب للمدار باش دغيا كيجي كلشي ساهل. وهنايا اتاي رسميت اتاي تركي ضروري حتى هنا قريب وتجيبيها عطريه لكم عارفه فايته مشاركه معكم. ودابا غندير لهم الشوربه خفيفه، ما بغاوش ما خديتش الحوت، راه حنا عندنا نتوما السوق زعما هاد النهار ما خديت لا حوت لا الخضره عاد مازال لي وكلشي كاين. غندير لهم شوربه خفيفه وغندير واحد البراد دو تيمون تبارك الله. غندير الشوربه ديال العدس البنات العدس كي كان عندي شويه الفول مهرس غندير معاه كيجي زوين غير شويه. وقدروا ديروا فيها الثومه، قدروا مع دابا راه البرد كتجي زوينه مع الليمون شويه سلطه تحتها تبارك الله. وهادشي اللي كاين اخوتي كنشاركو معكم. ياكل في الكركاع القهوه صوتك راه بردت وسينا صور مش قهوه. مشيت لعند اختي وعقيت وعاد نعس ونعس هاد النهار مع راسو عاد فاق على الكركاع صحه والراحه. شنو ما بقاش راه بقى غير خليت شي كركاع بعد ما طيشاش كدير مسكينه. هنا سخنت المكرونيه وقال لها يلاه تمشي معايا، قلت له دي ابراهيم اللي دار لي ها كيبغي بنتو تمشيو قلت له علاش كتديني يعني قال لها كانت صاحبي كيكون علينا وبنتي. ايوا انا دايره لهم شويه الشوربه راه كطيب وندير شويه سلطه نتوما كتشوفوها كنديرها حادقه سينا قال لي مالك حادقه ولا لا خليته بجوج طب لما جمعت هاد النهار والو هادي هذيك زينوني
اوبس سخون وطفي تلقى يقسم في شي بشوم صامه. انا كتبقى شويه المكرونه كنديرها هكا في الثلاجه ولا حتى شي حاجه. هي مولي زعت قالت لي غنمشيو للماركت غادي نجيو ناكلها مسخونه بنتي. الزربيه صبنتها حطيتها غير هنا خوتي مزيان ما حطيتش ها هادي السد اللي دايرين هادي سنان عطيهم انت باباك. احنا تاكل وجدنا وخلات مسكينه طبسي الاسخن وغتمشي تجيب لي السخره. السود جيب جوج حليب السود كيت انا بيت انا يوغورت تمام ديال سو ونتم سو. البرد عليه البرد تاع البنات. هي الحق اللي كنعيا نجيبو حتى لي كتلصقني انا الماركت. الطاوه اختكم نعوان راه اللي كان كنشاركو معكم. شوفوا على ربله انا ما نديرو. انا قطعت الشلاضه ما نخلطهاش على حسب هادي الشي ما كتبغي سمنور بزاف ولكن ما كتبغيش مع مطيشه. انا كنزعما على حسابي غندير مع الخضره كامله ولكن غنديرو بوحدو مع شويه الليمون وشويه البزار ومليحه. وانا قطعت هذا بوحدها عاود درت شويه الخيار مطيشه وشويه ديال الفجل وندير عليه شويه ديال المعدنوس هو عندي مقطع البنات. هانتوما المعدنوس كيجي درتها شويه الليمون ما درتش البزار غير شويه الليمون والملح وشويه الخل. هما جابوا لي الصخره اللي محتاجه وراني وجدت بقيت غير الشربه سمانور واش كاين. جابوا لنا البنات مول فين ناخذ الماء تقادا عيطنا له لقينا السد شوف خدات شي حاجه غديرها ما نعرف شنو باش تسهل على خوها ماشي حشومه عليك. غدير بها شي دنامه ماشي مشكل. هادي بوزله بلا قبط هادي ماسكه واش كاين لي ماسكه سيس تخماز ان شاء الله. ها هو بدا يغني سمعوا البنات راه عندي مغني في الدار. دوامي سنان geçiyor geçmiyor günler geçmiyor. Bu yoğurt. Yanımda yatan yabancı. Yok. Sözler zehir gibi acı. كنضرب لي بالمعنى في الاغاني البنات دواميت. Bu şarkı Afet şarkısı. دواميت. نحط يوغورت فنقول لك Devam edeyim mi? هاي سخن عندك. تبارك الله كيجي مزيان البنات كيحمقني يوغورت هنا في تركيا صراحه الله وبتمام مناسب. ما كاينش هنا في تركيا ما كاينش الدار ما تلقايش هاد الشوربه يابطن. درت لك الشوربه قال لي شنو درتي لي الماكله هاد النهار مراتي. الشوربه زوينه اللي شحال ما درناهاش اسينا شوف كي دايره البنات مزيانات. نتوما موالين الخير حقكم بالجنه. ها هي الشوربه البنات العدس كتجي صراحه الله زوينه. شوفوا عاد سخونه حطيتها كتجي زوينه خفيفه عشا خفيف ساهل. يوغورت سنان عافيه السن ابراهيم هو عاد جا البنات. هادشي اللي كاين قسم الله انا شاركته معكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو خوتي. Aç. قال لك راني جوع مسكين وانت نعستي بزاف سنان. يلا هاني بالسلامه البنات.